مسؤوليات الكوتش. فاول حاجه المسؤوليه. انا كلايف كوتش، في ناس فيكم اوريدي دارسه لايف كوتش وفي ناس لسه بتفكر تدرس لايف كوتش. فانا كلايف كوتش ايه مسؤولياتي؟ انا مسؤوليتي ان انا اساعد العميل وهو قاعد معايا، يعني اساعده اطلع منه المشكله، ادخل جواه بعمق، اساعده بالتقنيات اللي انا بستخدمها، اساعده احط معاه دايما خطه ازاي نشتغل وازاي نطبق الكلام ده كله، اساعده يبقى عنده رؤيه واضحه للموضوع فيشوف الموضوع من كل جوانبه. ده دوري. لكن انا مش دوري ان انا اطبق للعميل، مش دوري ان انا ابقى قاعده مع حد بعمل لها حاجه، بعمل لها مثلا جلسه، وبعد الجلسه لما تروح طب اطمن عليها انت عملتي ايه، طب انت طبقتي ده ولا ما طبقتيهوش، طب انت عملتي ده ولا ما عملتيهوش. ده من مش مسؤوليتي. انا مسؤوليتي بقعد مع الشخص، بتفق مع الخطه، بساعده طول ما هو قاعد معايا. لكن انا مش مسؤوليتي ان انا اقعد افكر فيه بعد ما اروح. ده مش صح. الناس اللي بتدرس كوتشنج ده مش صح. طيب، وده هياخدنا بقى لحته مهمه، المسؤوليه. انا في انهي حته في المسؤوليه؟ يعني ايه في انهي حته في المسؤوليه؟ يعني على خط مستقيم كده، دي حياتنا، شايفين حياتنا على خط مستقيم. انا دايما بعيش في دور من اتنين، اما عايش في دور الضحيه او عايش في دور المسؤول. يعني ايه؟ ودي بنلاقيها كتير جدا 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 في الجلسات. في اي موقف انت فيه اسأل نفسك فيه، انت عايش في دور الضحية ولا عايش في دور المسؤول؟ دور الضحية، خليني اقول لكم دور الضحية هو عامل ازاي. دور الضحية اللي هو ايه؟ والله انا اتأخرت، اصل المواصلات اخرتني، انا اتأخرت عشان اصل مش عارفة السكة واقفة، اصل انا ما بشتغلش عشان ما فيش شغل في البلد، اصل مراتي هي اللي بتعصبني، اصل مديري هو اللي دايما مستقصدني، اصل حماتي هي اللي دايما تعمل فيا. عارفين الناس دي عايشين دايما في دور المفعول به، في دور الضحية. ده شخص. في شخص تاني واخد مسؤولية حياته، بيبقى شخص مسؤول. الشخص المسؤول ده بيبقى شخص انا عارف ان انا عندي كورس الساعة 11، وعارف ان الطريق بياخد مني نص ساعة، بس احنا في مصر مفيش حاجة مضمونة، وممكن الطريق يقف شوية. فطبيعي لما بنزل من بيتي ما بنزلش 10:30، بنزل 10، عشان انا بدي نفسي وقت بروح يبقى معايا كفايه. فانا كده خدت مسؤوليتي. لكن ما بقاش الكورس بتاعي الساعه 11 وانزل 11:15 اقول اصل الطريق اخرني، صح؟ او شغلي، الطريق اخرني عن شغلي. فده الشخص اللي واخد مسؤوليه حياته. انا واخد مسؤوليه حياتي في ان انا لما بحصل لي مشكله بقعد ادور على الحل، ما بقعدش افكر في الناس اللي حواليا. يعني انا دلوقتي ما بشتغلش، فاذا انا ببدا ادور على شغل، اشتغل مرة واتنين وتلاتة، وببدأ ادور هنا وهنا وهنا وهنا، باخد المسؤولية بتاعت حياتي، ما بداش ارمي على الناس اللي بره. ودي حتة مهمة جدا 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 لو عايز تبدأ تعمل لنفسك كوتشنج. في اي موقف انت بتقع فيه اسأل نفسك انت في انهي دور. في دور الضحية، هما اللي بعصبوني، الظروف، الوقت، الكلام ده كله، ولا في دور المسؤول؟ انا مسؤول عن ده، مسؤول عن حياتي، مسؤول عن اختياراتي، مسؤول عن تفكيري، مسؤول عن عقلي. عارفين فكرة اصل اهلي مش علموني كذا، اصل اهلي مش علموني لغة، اصل اهلي مش عملوا لي فلوس، اصل مراتي ما ساعدتنيش ان انا انجح، اصل ولادي ما عملوش مش عارفه ايه. عارفين الدور ده احنا كتير بنقع فيه. ولكن لو انت عايش في دور الضحية، حلو، فاعرف ان انت قدامك سنين عبال ما تحقق حلم، عبال ما توصل لحاجة. طب انا المفروض اعمل ايه؟ المفروض ان انا اخد مسؤولية حياتي، اخد المسؤولية، اشوف دوري فين. فما بقاش انا واخد دور المفعول به،
فاول حاجه لازم تبدا تركز عليها، في حاجات كده هقول لكم اكتبوها كده، يعني ممكن تكتب مثلا 10 حاجات عشان ابدا اتطور، او عشان ابدا اغير نفسي، عشان ابدا اغير حياتي. اول حاجه هتقرا عن عقلك اللاواعي واللاواعي زي ما احنا قلنا في كتاب جوزيف ميرفي، هتلاقوه رهيب. ده رقم 1. رقم 2، هاخد مسؤوليه حياتي في كل موقف هقع فيه، او في كل حاجه مشكله، او في كل حاجه جديده عليا. هفكر انا هنا عايش دور الضحيه، دور المفعول به، ولا ناخد مسؤوليه حياتي. لو انتي او يعني هي اكتر انا بشوف عند الحته دي عند الامهات. شايفين المحور بتاعنا ده؟ احنا قلنا ان انا لا اما عايش في دور الافكت، يعني المفعول به، يعني الناس دايما هي اللي بتضايقني، الناس دايما هي اللي بتعصبني، او ان انا باخد مسؤوليه حياتي، ببقى مسؤول عن حياتي. بس اوقات بقى في ناس الدنيا بتزيد منهم وبيروح للحته دي. هي الحته دي بنسميها ايه؟ بنسميها الاوفر ريسبونسابيلتي. بيتحمل المسؤوليه بزياده قوي، بيتحمل المسؤوليه فوق الطاقه. زي بالظبط انا بشوفها ان في بتبقى مسؤوله بزياده قوي. انا ابني جاب 99% ما جابش 100%. أوه. فاحنا لو هناخد المثال ده، لو انا عايشه في دور الضحيه، فهعمل ايه؟ والله يا ابني يذاكر ماشي، يذاكر ما يذاكرش هو لنفسه، هو اللي بيلعب، هو اللي ما اعرفش ايه. لو انا واخده مسؤوليه حياتي، اللي هو احنا في النص الاعتدال، هبقى مسؤوله. لا والله انا مسؤوله نقعد معاه ساعتين مثلا عشان نذاكر، عشان نعمل كذا، واحنا بنعمل اللي علينا والباقي على ربنا. لو انا اوفر ريسبونسابيلتي، هبقى 24 ساعه عمال ادور عليه، لا هو ما دخلش الامتحان، لا هو هيعمل كذا، لا هو كذا كذا. فاوعى تروح ناحيه الاوفر ريسبونسابيلتي. الاوفر ريسبونسابيلتي ان انا كست مثلا اخد مسؤوليه البيت. الستات كده عندها حاجه يمكن كنا عملنا عليها قبل كده، كلمه بالمره. الستات دايما بتحب تعمل كل حاجه عشان تنجز، عشان تخلص. فبتلاقي نفسها حطت على نفسها مسؤوليات زياده وزياده وزياده، وبعد كده تيجي في الاخر بعد سنه واتنين وعشرة وعشرين سنه تقول ايه؟ انا عملت لكم، وانا كنت بعمل لكم، كنت بضحي بنفسي، ما اجيبش لنفسي هدوم في العيد عشان اجيب لكم، وكنت بعمل كذا وكذا وكذا. وبتتصدم لما يقولوا لها احنا ما طلبناش منك تعملي كده، احنا ما طلبناش منك تعملي كده. فبلاش تكوني اوفر ريسبونسابيلتي. انت لو مدير شركه، او انت لو انت مدير شركه عندك موظفين، بلاش تكون اوفر ريسبونسابيلتي. يعني خليك في النص. خد مسؤوليه ان انت لا الناس دي تشتغل كويس، لكن مش اوفر ريسبونسابيلتي ان انت وراهم بالورقه والقلم شغال وراهم. دي اوفر ريسبونسابيلتي. المسؤوليه الزياده بعد شويه ممكن دلوقتي نحس ان هي تبقى كويسه عشان خاطر ننجز شغلنا، او عشان خاطر لا ما انا عايزه انا اوفر ريسبونسابيلتي في البيت. الست اوفر ريسبونسابيلتي، انا اللي هبعت اجيب السباك، انا اللي مش عارفه اعمل كذا، انا اللي هعمل كذا، انا اللي هعمل كذا، وبتاخد ادوار كتير من دور الراجل. وتيجي بعد شويه تلاقي نفسها تعبت، وقعت من كتر الضغط اللي عليها. عشان كده بقول خلي بالك ان انت ما تبقيش اوفر ريسبونسابيلتي. هنا القطب ده ان انا ابقى عايش دور الضحيه، والقطب ده ان انا ابقى اوفر ريسبونسابيلتي. انا مسؤول عن اخواتي، عن عيلتي، عن الناس، عن كل حاجه. بس احنا ديننا دين اعتدال، دين وسطي، اللي احنا المفروض نبقى سايبين الدنيا خالص، ولا احنا ماسكين خيوطها كلها في ايدينا. نبقى في النص، ما نبقاش اوفر ريسبونسابيلتي، ولا نبقى عايشين في دور الضحيه او المفعول به. نبقى دايما في اعتدال. فرقم 1 اختصار اللي احنا كل اللي احنا قلناه دلوقتي، ان انا لازم ابدا افكر بطريقه المسؤول. انا مسؤوله عن حياتي. ايه اللي انا مسؤوله عن حياتي فيه؟ مسؤوله عن 1 2 3. يعني انا مسؤوله عن مواعيدي، انا مسؤوله ان ممكن اذاكر لابني، لكن انا مش مسؤوله عن النتيجه اللي هيجيبها. اوكي؟ فدي اول حته المسؤوليه. الناس الناجحه في حياتها هي الناس اللي واخده مسؤوليه حياتها. اوعى تفتكر ان في حد ناجح في حياته وهو نايم على الكنبه، وهو قاعد قدام التلفزيون.
مفيش الكلام ده. يعني كان عملوا احصائيات كده بيقول لك ان 3% من الناس هم اللي بيقودوا العالم، و97% من العالم كله منقادين. طب ليه؟ قال لك ان ال3% دول من الناس دول هم اللي واخدين مسؤوليه. من الشروط في حاجات كتير يعني، بس من الحاجات المهمه اللي هم عاملينها ان هم واخدين شروط، واخدين مسؤوليه حياتهم.